خلنا نخابر خطيبي علاوي ما دام ما حد بالبيت. الو. هلا فطوبتي، هلا وحياتي، هلا عمري. خطيبي، شلونك؟ بشرنا، صرت زين؟ الحمد لله وصرت كلش زين وفول مشتاق لك. اي حبيبي، انا هم مشتاقت لك، تجي للبيت؟ انتي شلون تجيش للبيت؟ خاف يصير مشكلة يشوفونا. حبيبي اسول، انت صرت حلالي، انت خطيبي، تعال. صدق والله؟ يلا يلا، جاي جاي. هلا والنسب، استريح استريح. هلا حبيبي، لا حبيبي، استريح استريح. فطومه، اجا خطيبك، تعاي. هي. اي عيني، جاية. قل لك علاوي. ها. علاوي وفاطمة قاعدين هناك، روح قديم ولا يسوون شيء. تمام. اقول لك فاطمة، اذا هذا قاعد نفس القرد كل شيء ما راح اسوي، لا بوسه لا حضن. حبيبي، مو يدرون فطومه مو راحة وحربكه فجزوا هذا علاوي. شلون؟ طفري لي اياه، خليه يروح. لك يمي، علاوي تعال. ها فطومة. جبنا المسفك كلفه وعصير. تمام. قلت لوتي والله عندك خطا. تعال خطيبي، تعال شوي تقرب يمي. حبيبتي، على هسه بحدكو ولك فطوم.